I love you because you. جبت لك رقية حمراء لح. انت ما غلطت بشي لانك هواي تنسى. تتذكر من كنت تنسى تحل الواجب بالمدرسة؟ حليت الواجب؟ نسيت خالة. خالة لتخلخلك. وتتذكر من واعدت خطيبتك يم النخلة ونسيت يم يا نخلة؟ يمكن انا ما عدتها يم عمود مال الكهرباء. وتتذكر من كنت تعقد يم القاضي وسئلك على اسم الزوجة ونسيت اسمها؟ لا نسيت. يا قاع انشقوا بالعيني. مع السلامة ام نبيل. ما يحتاج تدعي على نفسك ولا تشق القاع. ايسوق، ادخل واشتري كل اللي تريده، يوصلك الباب بيتك بأسرع وقت. ايسوق، أضخم موقع عراقي للتسوق على شبكة الانترنت بكل ما تحتاجه من موبايلات، حاسبات، ملابس، هدايا، أجهزة منزلية، مجوهرات، مواد تجميل وغيرها الكثير. ايسوق، كل شيء عندنا تلقاه. ايسوق، إحدى شركات مجموعة الطيف.